इस वक्त हम आपको लाहौर ले चलते हैं जहां इमाम काबा जुम्मे का खुतबा दे रहे हैं। الله قلوبهم للتقوى أي أخلصها للتقوى. فلا شك أن الأدب مع الله ومع الرسول صلى الله عليه وسلم هو من إخلاص التقوى ومن إكرام الله عز وجل وتوفيقه لك أيها المسلم. فإذا رأيت الرجل يتبع السنة فاعلم أنه موفق. إذا رأيت الرجل يستسلم للسنة فاعلم أنه على هدى وعلى نور وأن هذا من توفيق الله عز وجل له. كان الصحابة رضي الله عنهم لا يكثرون من سؤال النبي صلى الله عليه وسلم. ولو حسبت السؤالات التي وردت في القرآن يسألونك عن الأهلة، يسألونك عن المحيض، يسألونك عن اليتامى، أسئلة قليلة جدا في القرآن مقارنة بما يحتاجه الصحابة رضي الله عنهم من أدبهم مع النبي صلى الله عليه وسلم. بل كانوا يفرحون بالغريب وبالأعرابي الذي يأتي من خارج المدينة حتى يسأل النبي صلى الله عليه وسلم، وهم يستمعون لهذه السؤالات ويعلمون ويعرفون إجابتها من إجابة النبي صلى الله عليه وسلم. إذن كان الصحابة رضي الله عنهم وهم أشد الناس توقيرا للنبي صلى الله عليه وسلم كانوا من أقل الناس سؤالا وإلحاحا على النبي صلى الله عليه وسلم، بل ينتظرون الوحي وينتظرون ما يقوله النبي صلى الله عليه وسلم لهم ليبادروا إلى الإجابة. لذلك كانوا يخافتون حتى لا تكاد تسمع قول أحدهم. ولما جاءت المرأة المجادلة وسألت النبي صلى الله عليه وسلم عما قاله زوجها وحرم هذا الزوج، وأنزل الله عز وجل سورة المجادلة: قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما